في الواقع أيها الإخوة، هذا هو الكلام اللي كانوا يقولوه لنا من وراء النصايح اللي كانوا يمدوها لنا. قالوا لنا ما تبنيوش المعمل نتاع الحجار في عنابة، لأن إذا كان بنيتوه ما تلقاوش وين تبيعوا الحديد، أوروبا ما تشريش عليكم، أوروبا ما تشريش عليكم، لأن أوروبا تعلمت كما تعرفوا في كل القرون الماضية أنها تسرق الأموال نتاع الشعوب. أوروبا كما تعرفوا والبلدان المصنعة في الماضي بنات الحضارة نتاعها وبنات الازدهار نتاعها وبنات التقدم والرقي نتاعها على ظهر الشعوب المستغلة، على ظهر الشعوب الفقيرة.